فما مسلسل جديد نتاع سوسن، سوسن نزلت في في الكتيبة تاع في l'écriture. شو اسم المسلسل؟ مش توا، نقول لكم مرة أخرى. باش يتعدى؟ في ورد تونسي. اي نعرف، اما من بعد شقان الفطر قد بعد شقان الفطر قد كيما عملي. وبعد المسلسل نتاعك فما؟ مسلسل تاع سي. بعد انا قاعد كيف كيف نكتب، bientôt باش نخرجوا نصوروا، donc il va y avoir deux feuilletons ان شاء الله مبروكين وباهين كيما اللي نتاع عمناول. الاولاني مسلسل سوسن والثاني مسلسل نتاعي انا، et puis on vous tient au courant au fur et à mesure. فما مسلسل جديد نتاع سوسن، سوسن نزلت في في الكتيبة تاع في l'écriture. شو اسم المسلسل؟ مش توا، نقول لكم مرة أخرى. باش يتعدى؟ في ورد تونسي. اي نعرف، اما من بعد شقان الفطر قد بعد شقان الفطر قد كيما عملي. وبعد المسلسل نتاعك فما؟ مسلسل تاع سي. بعد انا قاعد كيف كيف نكتب، bientôt باش نخرجوا نصوروا، donc il va y avoir deux feuilletons ان شاء الله مبروكين وباهين كيما اللي نتاع عمناول. الاولاني مسلسل سوسن والثاني مسلسل نتاعي انا، et puis on vous tient au courant au fur et à